هذا مثال من مئات الأمثلة. دكتور، ما تعليقك؟ باختصار شديد، قتل نفس بريئة بدم بارد لا يحله شرع ولا قانون ولا دين، ومثل هذه الأعمال ليست لنا نموذج أبدا. نعم، يعني يجب أن لا نقتدي بأخلاقهم أبدا. طيب، نترككم عند هذه النقطة مع فاصل نعود بعده معكم في نقطة تقاطع. ما بك؟ نعود للسيد فرج الطحان في النقطة التي أثارها قبل قليل حول القهر الاجتماعي والاقتصادي. سيد فرج، هل يمكن اعتبار هذا القهر هو العامل الحاسم في إنتاج الإرهاب والعنف والتطرف؟ أنا جربت العوز وجربت الفقر وعانيت مرة، لكني لا أريد أن أتحدث عن تجربتي الشخصية في هذا المنبر. إنما من الملاحظ بشكل عام أن القهر سواء السياسي بفقدان المواطن لحقوقه الأساسية وقهره، نعم، أو بعزله عن المشاركة وبقمعه، أو حتى بحرمانه من أبسط حقوقه المشروعة في العيش الكريم، هذا كله ألا يقود إلى الإحباط؟ نعم. ألا يقود إلى الاحتقان؟ ألا يقود إلى الغضب؟ إلى الحقد والكراهية؟ نعم بالضبط. ألا يقود إلى التطرف الدموي؟ صحيح. في النهاية. هذا من ناحية، ومن الناحية الأخرى فإن الإحباط بين الشباب بسبب ما يواجهونه من مجتمعاتهم هو إحباط قاسم بلا شك. صحيح. يقابله من يستغل هذا الواقع المؤلم المر بوعود غيبية في آخرة موعودة. ألا يجدر بنا أن نتحدث عنها داخل المجتمع الدولي، حيث تبرز بوضوح، وحيث الظلم، وحيث اللا عدل واللا عدالة، حيث المواربة والانحراف عن تطبيق القوانين والشرعية الدولية والكيل بمكيالين؟ بالضبط. مثلا الظلم الواقع على الشعب الفلسطيني الآن في قضيته العادلة وما يسفك من دماء على هذه الأرض، ألا يجدر بنا أن نتحدث عنه؟ ما يحدث في العراق الآن من احتلال وغزو، كل هذا إلى آخره إلى آخره إلى آخره. ألا يدعو الناس إلى أن تتجه إلى الحقد وإلى الغضب؟ يا سيدي، هنالك حكومات في العالم، حكومات تمارس التطرف والإرهاب ضدنا، هذا كله ألا يولد الغضب يا أستاذ رشيد؟ حسنا، لنقف عند هذه النقطة، الغضب، ولنسأل: هل يتوجه هذا الغضب إلى هدفه الحقيقي فعلا؟ ألم يفقد هذا الغضب اتجاهه الصحيح؟ ألم يفقد هدفه؟ ألن يرتد هذا الغضب إلى أصحاب القضايا أنفسهم ويصيرون هم ضحايا ما يناضلون ضده؟ بودنا لو أن الوقت لا يضيق لمواصلة هذا الحوار ولنحاول معا الإجابة عن تلك التساؤلات التي أثارها الضيوف، ولكن الوقت أدركنا فاعذرونا. شكرا لمتابعتكم في الاستوديو وعلى الشاشة، وشكرا للسادة الضيوف. شكرا دكتور أحمد، شكرا دكتور جواد، شكرا للسيد فرج الطحان. شكرا لك، وإلى اللقاء. هل وصلت إلى قرار؟ أريدكم أن تسمحوا لي بمقابلة الشخص الذي حاول اغتيال الإعلامي رشيد أو أواجهه. لا جدوى، فحالته مضطربة. ولكن لي رأي في الموضوع. ما هو؟ جميع الذين قابلوه بعد الحادث كانوا من رجال الأمن أو الأطباء أو الممرضين، أقصد الغرباء عنه. هؤلاء يزيدون حالته انغلاقا. لن نسمح لك أن تقابله منفردا. تأتي معي وأعرفك له كصديق. هل سألت الشيخ نعمان بشأني إن كان يسمح لي بالمغادرة أم لا؟ خروجك فيه خطر، لا عليك وحدك بل علينا جميعا. سألته فلم يأذن. أمر آخر، فرج الطحان
انفلت لسانه من عقاله. كونه أحد المقاتلين السابقين والمجاهدين في أفغانستان سيكون لكلامه أثر كبير بين الناس، وعلينا أن نتخلص منه. أنا أعرف المكان الذي يعمل به، وأعرف وسيلة القضاء عليه. أنسيت أنه تعرف إليك عندما ذهبت إليه مهددا؟ انقل ما تفكر به إلى أحد الشبان الأربعة ودربه على هذا. كيف وجدت العمل؟ سأعتاد عليه. تعتاد عليه؟ وكأنك ستبقى فيه طويلا. ألن تقول لي ما الذي يجبرك على ذلك؟ لا. والجامع؟ غياب أيام لن يؤثر. بعد أيام سأرتب أموري بحيث أذهب إلى الجامعة في النهار وأرجع إلى هنا في المساء، إن لم يكن لديك مانع. المانع يجب أن يكون لديك أنت، ليس لدي. أرجو أن تفكر بأمرك بشكل سليم. لا يا وفاء، لا، لن أذهب أنا للبحث عنه. أنا لم أرغمه على ترك البيت، ولن أجبره على العودة إلى البيت. ماذا؟ أتركه إلى أن يثوب إلى رشده ويعود إليه عقله ويرجع هو إلى بيته وأهله. طيب، اهدئي. هي محاولة واحدة. سأذهب للمزرعة للبحث عنه، فربما كان موجودا هناك. طيب، اهدئي. كان علي أن أفعل، لأنه سيترتب على هذا أمور كثيرة. كنت أحس من تصرفاته وأتجاهل لأنني لا أريد أن أصدق. بل صدقي، حمد متورط وعلى يديه دماء ضحايا أبرياء. ماذا ستفعل؟ ماذا أستطيع أن أفعل؟ أنا لست كل السلطة. حتى لو تنحيت سيلاحقونه إلى أن يقبضوا عليه، إلا إذا استسلم واستفاد من قانون العفو. لن يفعل، أنا أعرفه لن يفعل، بل قد يزداد شراسة. أنت ضابط أمن وتعرف أن الخائف المطارد يزداد شراسة. لا أعرف ماذا سأفعل، لا أعرف. لقد وضعني في موقف لا أحسد عليه. إذا عرفت شيئا عنه أخبريني. في هذه المرحلة تحيطه أجهزة الأمن بالسرية والكتمان حتى انتهاء التحقيق. هند، لما لا تتصلي أنت وتسألين؟ فوضعك مختلف عن غيرك. لا أدري لماذا، ربما لأن كبريائي يمنعني بعد أن رفضت رؤيته. ولكنك بدأت أن تلينين. إلى اللقاء. إلى اللقاء.
لا تسألني فلا أملك أي جواب لأي سؤال. وإلى متى تبقى على هذه الحال؟ إلى أن يفرجها الله. المتفجرة جهزت. عندما تصل السيارة سأثبتها وتوصيلاتها. هذه هي صورة الشخص المطلوب، فرج الطحان.
جاء ولدي عادل إلى هنا؟ لا. هل أنت متأكد بأنه فصل سائس الخيل وأبعده؟ هذا ما قاله لي، لكني لم أعد أصدق شيئا مما أسمع. قدر موقفي يا مريد، لا أستطيع أن أفعل شيئا غير ما أفعله الآن، الابتعاد والصمت. ولكن لماذا تسأل عن هذا الشخص؟ منذ تركت العمل في شركة أبيك وذلك الشخص يشغل تفكيري، علمت ممن يتصل بهم في منطقتنا بأنه ضالع في إحدى الجماعات المتطرفة. وتفكر بأن تشي به؟ عندما أتأكد من شكوكي به. حتى لو طال هذا أشخاصا غيره؟ أرجو أن يكون أبوك مخدوعا لا ضالعا. أبي لا يخدع فيما يفعل. إذن فاعذرني، فإن شككت فيما رأيت في المزرعة فلا أشك فيما رأيته في المكتب من أوراق ومن رؤيتي للشيخ نعمان. أبي فعل ما اختاره وارتضاه لنفسه، فافعل ما تراه وترتضيه لضميرك، فإني والله لا أستطيع أن أقول شيئا. أريدك أن تجهز لي بيت المزرعة، سآتي بعد يومين لأقضي عدة أيام هنا. وحدك؟ هل تفقدت المواد؟ نعم. ستأتي مواد جديدة، أفسح لها مكانا. حاضر. من لا يكفر الكفار فهو كافر. من لا يكفر الكفار فهو كافر. من لا يكفر الكفار فهو كافر. يبدو أن حالته أسوأ مما كنت أتصور. إنه لن يتعرف علي. لا يكفر الكفار فهو كافر.
قل لي يا وهيب، كيف عرفت عنه كل هذه المعلومات؟ حدثني هو بنفسه، حدثني عن بلده وعن أهله وعن ابنته الصغرى خديجة التي توفيت قبل سنوات. كان كلما يتذكرها يغص بالحزن. يحزن لفقد طفلته ولا يحزن لقتل الأطفال الأبرياء. غريب. هل تعتقد أنه سيدلنا على أفراد الجماعة ومكان وجودهم؟ هذا ما سنحاوله معه إذا تحسنت حالته. قد يرفض الكلام. قبل أن يحدث هذا تماما سأذكر أمامه أسماء عشوائية لأماكن ومواقع محتملة، وأصف دروبا وطرقا بعضها لن تعني له شيئا وبعضها الآخر عندها قد يتعرف على هذه الأسماء. وبعد؟ في هذه الحالة قد يقودكم إلى شيء. كيف؟ منذ أن أمسكتم به لم يرى إلا أطباء أو رجال أمن. هذا يخيفه. لم يخرج وظل حبيس غرف المستشفيات. كأنك تريدنا أن نطلق سراحه. لا، لكن في حالته هذه وفي هذا المكان يحس بالخوف والعزلة، فإن ذكرت له أسماء وأماكن قد ينطلق خياله إلى ما ارتبط به سابقا فيحس ببعض الأمان. كان غريب مقربا من أمير الجماعة دون غيره، قد يدلنا على مكانه ومكان الجماعة. آسف يا وهيب، ولكنك ستبقى عندنا في المديرية إلى أن ينتهي هذا الأمر. الحمد لله، إصابتك بسيطة، مجرد جروح وردود، ستبقى لفترة قصيرة تحت المراقبة وبعدها تخرج. بارك الله فيك يا دكتور، قدر الله ولطف. الحمد لله على سلامتك. هناك رسالة يا بني يجب أن تبلغها أباك. وكيف سيخبر أباه وهو يلتزم في مجيئه إلينا السرية والكتمان؟ يقول لها إن شخصا ما التقاه وقال له إن من يخون الجماعة يطاله عقابها. أية خيانة؟ وما شأن أبي؟ أبوك كان من خيرة المجاهدين، ولكنه حاد عن طريق الحق، يعرف الكثير عنه، فإن كتم سلم وإن باح طاله عقاب الردة. وأنت وابنه الوحيد، فكن عنصرا في صلاح أمره يا بني. حسن، ما الذي يحدث؟ ولماذا يحدث معي أنا؟ ابني يتخلى عن كل ما بنيته من أجله، وعالمي أنا، ولكنه في النتيجة سيؤول إليه. لماذا أحس بأن شيئا لا أدري كنهه بدأ يتسرب من بين أصابعي، وكأنه أيامي. لا أدري، إحساس غريب يشعرني بالضعف. هل أنا قوي؟ توازن يا رجل، فأنت تعرف أنك لا تستطيع أن توهم نفسك.
هذه الأفكار التي بدأت تراودني وتنال من أعصابي. يجب أن أظل متماسكا، ولكنك لست متماسكا. هل بدأت أشعر بأن عالمي ينهار؟ لا، ليس عالمي أنا، بل العالم من حولي. لقد ذهبت بعيدا في أفكاري. نفور ابني، ابتعاده عن البيت، معرفته بطبيعة عملي، ردود أفعاله، أربكة تفكيري. أحس كأنني كالضائع في متاهة. مساء الخير. أين كنت؟ الحمد لله على سلامتك. ما بك؟ سمعت بالحادث، قلقت عليك. علي وحدي. ومن غيرك يهمني؟ عشرات القتلى والجرحى والمصابين. أنا وأنت وأمك وندى لسنا بينهم. لا أعرف أحدا من سكان مجمع جوهرة السلام فأقلق عليه. كان يهدي ويخلط في كلامه، المهم أخذنا منه أكثر مما نتوقع، لكنه كان يخلط بين مكان أمير الجماعة وبيت الجماعة ومكانه. ما دمنا وصلنا لرؤوس الخيول نقدر بوسائلنا أن نتحقق ونفك تشابكا. هو؟ نعم إنه هو، وهؤلاء الذين معه قتلوا ابني. انظر. لو أطالهم لمزقتهم بأسناني. هوني عليك، هوني عليك. سينالون عقابهم، ولكن ليس على يديك. أعرفك، إن وقعوا بين يديك لسامحتهم. غريب الطاهري قال كلاما كثيرا لم يدرك معناه. المهم، توفرت لدينا معلومات أكيدة حول المكان الذي تتخذه الجماعة مقرا للانطلاق في عملياتها، وربما هناك أماكن أخرى سنعرفها لاحقا. هذا ما كنت أعتقده. فما المطلوب؟ خطة للمداهمة بعد الحصول على إذن وزارة الداخلية. جهز عناصرك. سأهيئ الاجتماع. زيد، سأشارك في هذه المداهمة. ماذا تنوي؟ لا أنوي شيئا. هناك مكافأة لمن يدلي بمعلومات تؤدي إلى القبض على هذا الشخص. ألم تقل بأنه ترك المزرعة؟ قلت أشك بأنه ترك. لن أفعل هذا، لن أشي بغيري من أجل المكافأة. ولكنك بحاجة إليها. أنا بحاجة للعمل، وليست للمكافآت على حساب رؤوس الناس. ثم أن في هذا إيذاء لأبيك، ولن أقدم عليه. متأكد؟ متأكد، ولكن عندما كنت أقترب من البيت كانوا يعصبون عيني حتى لا أرى ما أمر به. كيف ستعرف المكان إذا؟ احسبوا عيني وأسير فيه، وسأعرفه مما كنت أسمعه من حولي
وأمر به من تعرجات وأدراج. نجرب، فلا ضرر في ذلك. خذه وتأكد. هيا. أعطني إياه. أهلا بالأستاذ المخرج. هذه لا أمانع. مع السلامة. هل من جديد؟ جديد؟ بلاوي يا أستاذ رشيد، بلاوي. بلاوي؟ لا أقصد البلاء في ذلك، ولكن كثرة الأخبار وازدحامها. هذا آخر ما حرر. ما هذا؟ بيان من الداخلية يتضمن أسماء بعض الخلايا المتطرفة والفارة وبالتفصيل، ولكنه هذه المرة قاسي اللهجة. القسوة باتت مطلوبة يا وداد. وهنالك الكثير من الفاكسات والاتصالات يعرض أصحابها المشاركة في القناة ولو حتى بكلمة واحدة. معهم حق، التذمر كبير بين الناس. أعددت لك ملفا كاملا بهذا الموضوع على مكتبك. ولكنك من أسرة الإعداد يا وداد ولست سكرتيرة. سكرتيرة ومعدة، هل تمانع؟ إذا مانعت هل تعترضين؟ سأستقيل قبل أن أعترض. هاتي الملفات وادفعيني.